مدينة جربة جزيرة الأحلام، الجزيرة المعروفة بمناظرها الخلابة وسحرها الطبيعي. نخليكم تزيدوا تكتشفوها في ال carte postale هذا. جزيرة الأحلام جربة تقع في جنوب شرق تونس في خليج جابس، وتبلغ مساحتها 514 كيلومتر مربع. هي أكبر جزيرة في شمال إفريقيا، يمتد شريطها الساحلي على 125 كيلومتر. السياحة هي مصدر رزق سكانها اللي تعرفوا بروحهم الخفيفة وقلوبهم الكبيرة. Les gens sont très accueillants et en plus on a le soleil, donc tout est merveilleux. C'est très agréable pour un mois d'avril, c'est super, ça nous convient très très bien. في عهد الإمبراطورية العثمانية كانت مرفأ سفن الخير الدين بربروس واخواته. مرت على جربة عديد الشخصيات والحروب والانتصارات، لكن قعدت شامخة ومحافظة على عاداتها وتقاليدها. والله القيشة ما زالت معناها مثلا مرغوب فيها من السواح، معناها مثلا وجوه مثلا يتفرجوا ويشروا، بقى معناها حاجة تقليدية تقش باليد، يتفرج السائح وما يشريها. نزلها الفاخرة وطبيعتها اللي بنخلها وبحرها وصناعتها التقليدية زاخرة هي وجهة سياحية من كل البلدان الأجنبية. فما تحسن إن شاء الله، الأمور بدأت تتحسن على قبل، وإن شاء الله الموسم يبشر بالخير. بشر بخير باهية، فما زيادة ب 50% على العام اللي فات. كرينة بلة لطيفة مزيانة ومضيافة، السياحة هوني ممتازة ووجهة رائعة. Quindi penso che per il turismo possa essere. وانا نستدعي السياح الايطاليين باش يجيو هوني لجربة. Far venire i turisti italiani soprattutto qui a Gerba. جربة هي ركيزة أساسية في حل الأزمة الاقتصادية باسمها اللي مهما صار يقعد أكبر وجهة سياحية. مرحبا.